جربت اصمم كل يوم تصميم وده اللي حصل. الموضوع ابتدى بعد ما خلصت امتحانات، كنت بعيده شويه عن التصميم، كنت حابه اني ارجع انمي مهاراتي، كنت عارفه ان لو عايزه اوصل لليفل حلو في حاجه معينه لازم اطورها بستبس صغيره. فقررت اني هصمم كل يوم تصميم. في البدايه الموضوع كان صعب، ما كنتش عارفه ابدا منين، الافكار كانت بتاخد وقت طويل قوي، بس كنت حاطه في دماغي اني لازم اتطور. كل ما كنت ببدا التصميم كنت بفضل وقت طويل ادور على افكار صور للمنتجات. فضلت على الحال ده لوقت ما قررت وقلت هو ليه ما اخليش الاي اي هو اللي يفكر لي. وبالفعل عملت كده، بدات اكتب ان انا مصممه جرافيك وعايزه فكره لتصميم سوشيال ميديا بالمواصفات اللي انا عايزاها. بدا يديني كل الافكار، الالوان، واستخدم الخلفيه ايه وكل حاجه. وبالفعل بدات اسيرش بقى واجمع الصور، وكان الموضوع اسهل بكتير. والحمد لله بعد حوالي اسبوعين بقى عندي بورتفوليو قوي اقدر انافس بيه. افتكر ان التطوير مش بيجي من يوم وليله، النجاح بيبقى مع التكرار والاستمرار. لو بتفكر تتعلم مهاره جديده اشتغل عليها ولازم تطورها كل يوم، وهتتفاجئ من النتيجه.